نحسبوا U1 et U2 ياك غادي نحسبوا U1 et U2 U1 قلنا هي اش تعطينا هي قالناش حسبوها واخا ما قالش نبي نحسبوا هنايا هي 3 U0 plus 4 sur U0 plus 6 صافي تاخذوا بلا ميم فاصون فيما كانت U1 تنعوضها لو نومبر اللي قبل من هذا صافي تعطينا هي 3 fois 4 sur 3 plus 4 le tout sur 4 sur 3 plus 6 وتنحسبوا هادشي قلنا كالكولاتريس ما نحسبهاش راسك ما نضيعش فيها الوقت عندنا U2 بلا ميم فاصون تعطينا هي اش 3U1 plus 4 sur U1 plus 6 صافي مزيان وتنعوض وتنبقى غادي لا كيسيون نيميرو 1 اش قالوا لنا فيها montrer par récurrence que pour tout n appartenant à n, un supérieur strictement à 1. Montrons que un supérieur strictement à 1. قلنا la récurrence نبداو اول étape la base de récurrence pour ما كاينش on a pour n égale à 0 علاش 0 حيت قلنا هنا عندنا u0 صافي مزيان وماني معايا مريضه ولا on a U0 égale 4 sur 3 donc ما نبقاش نفكر بزاف هنا عندنا UN كبر من 1 نكتب U0 كبر من 1 alors la relation est vraie pour petit n égale à 0 صافي تنجي لهنايا soit petit n appartient à grand n. Ça fait on suppose داكشي اللي بغيت نبين UN كبر من 1 on suppose ولا طلعت صافي خصي شي شيفون علي تمشي لهيك ولا سير نشرهم قلنا on suppose que on suppose هذاكشي اللي بغينا نبينو بغينا نسوبوزيو هادي صافي مزيان UN supérieur strictement à 1 montrons que اش غادي نبينو عندنا UN كبر من 1 خصنا montrons que UN plus 1 supérieur strictement à 1 une fois تنوصل لهاد ليطاب اش تندير تنشد UN plus 1 moins هاد لو نومبر مزيان دونك عندنا UN plus 1 moins 1 نكتب لكم هاد N plus 1 تكون واضحة égal ملي تنقول لك تنحسب دونك خصني ندير égal انت غندخل شي حاجه جديده لا غتبقاي معنا شي خصنا ميتريزيو ما كاين حاجه جديده لا انت غنساليها هادو باقي فيهم واحد 4 سيونس والله راه شوفي 4 نقاط ونص هادو على بورتي ما خصهمش يضيعوا هاد 4 نقاط ونص وبعض المرات تيحطوهم على 5 نقاط وما يمكنش واحد ما يجيبهمش واش فيهم غير باقي فيهم دابا حاول تحلي معايا دماغك قلنا UN plus 1 moins 1 تنشد هاد UN plus 1 تنقص من هاد 1 صافي UN plus 1 شحال تسوى 3UN plus 4 sur UN plus 6 صافي دونك هي 3UN plus 4 sur UN plus 6 moins 1 توحيد المقامات اللي كنا نديرو داك النهار راه ديك لا فيديو اللي كنا درنا داك النهار فيها توحيد المقامات درنا واحد الفوط في الحساب واحد البنت اللي صيفطات لي في واتساب قالت لي كاين واحد الفوط وعندها الحق مشيت لقيت واحد الفوط فوط بسيطه ماشي في الحساب صافي عادي ماشي مشكل حنا راه ماشي ملائكه صافي ولا في الحساب في الحساب ملي نشرنا بديك موان 2 مع موان 3 ما درناش هي بلس 6 درنا بلس 2 فهمتوني راه حيدتها صافي ماشي مشكل هذا عندنا المقام واحد قلنا هو UN بلس 6 هنا غتبقى هذه هي 3 UN بلس 4 غتبقى هي موان 1 فوا هذا المقام هذا صافي UN بلس 6 وبغيت نشر عادي UN بلس 6 3 UN بلس 4 موان UN موان 6 صافي اللي هي شحال 3 UN موان UN هي 2 UN
Moins 2. بلس 4 موان 6 هي موان 2 سور يو ان بلس 6. مزيان، عندي هنا شي عدد نضرب في يو ان، تيخصني نعمل به. وقت ما شي عدد نضرب في يو ان نعمل به فوالا سور 2 اللي هي 2 فاكتور يو ان موان 2 فوا 1 سور 2. نبقاو غادي بلا ميم فاصون صافي. تنضرب هذا العدد في المقلوب ديالك باش عملت صافي مزيان سور يو ان بلس 6. بعد عطينا هي شحال؟ هي 2 فاكتور يو ان موان 1 لو تو سور يو ان بلس 6. اشنو هو هادشي اللي حسبت وعطاني هاد لا فالور موان 1. الله يعطيك الصحه صافي مزيان. قلنا ملي تكون عندي اون فراكسيون تندير اون سوبوزي وتنأطر هاد الفوق بوحدو البسط وتنأطر عاوتاني المقام بوحدو صافي. الله يعطيك الصحه. وتنشوف لو سين ديال البسط تنكومباري مع لو سين ديال المقام. لا دقه واحده، لا ما ممكن تخدموا بهم دقه واحده. كاين دي سيتوياسيون ممكن ولكن لا، حنا نخدموا بميثود ستوندار، نخدموا هكا ما عمرنا غادي نغلطوا. الا بقينا تنبدلوا في لي تكنيك غادي نبداو تنغلطوا صافي. on a supposé que وغادي نبدا بهاد لا سوبوزيسيون نخدم بها جوج المرات. عندنا بسط مقام نخدم بها جوج المرات. عندنا يو ان supérieur strictement à 1 ها هي لا سوبوزيسيون من هنا ما ديك on suppose que صافي امبليك. هنا غادي نأطر البسط، غادي ندير يو ان موان 1 داكشي اللي اونتر بارونتيز هو الاول supérieur strictement à 0. ياك باقي معروفه دابا هذيك كيفاش من جبناها ما بقاش مشكل. درنا موان 1 هنا باش نعاود درنا نقصنا واحد من هنا ونقصنا واحد من هنا. علاش؟ حيت بغينا يو ان موان 1 مزيان. دابا غادي ندوزو امبليك عاوتاني خصنا نضربو في 2 فاكتور يو ان موان 1 supérieur strictement à 0. علاش؟ حيت هذا الى بوزيتيف ماشي تقلب في الترتيب. كون كان نيجاتيف كون قلبنا. عندنا عاوتاني يو ان دابا اثرت البسط هو لقيناه بوزيتيف. يو ان supérieur strictement à 1 امبليك يو ان بلس 6. حنا خصنا نديرو بلس 6 supérieur strictement à 7 حيت زدنا هنا 6 وزدنا هنا 6. كاينه ولا لا؟ ما فهمتش ديك 6 ماشي. ها هي قلنا حنا خصنا يو ان بلس 6. هاني زدت 6 حدا يو ان ولا قلنا زدنا شحال هنا خصني نزيدها هنايا. لا معاود عاود نديك اون سوبوزي. لا دائما تنديرو هادي. فهمنا؟ دابا لقينا قلنا البسط موجب المقام موجب دونك اشنو؟ غادي فاير هادي جوج صافي هاد ردتو البال. دابا اشنو هادشي اللي اثرت؟ هو هاد لا كونتيتي. واخا يا بلاتي اثرت هادي. اشنو هي هادي؟ هي يو ان بلس 1 موان 1. واش غادي معايا هادي؟ يو ان بلس 1 موان 1. دونك يو ان بلس 1 موان 1 كي دايره بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. امبليك اش؟ يو ان بلس 1 كبر من 1. علاش؟ ديت هاد موان 1 الجهه الاخرى. وحنا اش قلنا في ليغيديتي؟ قلنا اون سوبوز كو مونطرون كو. احنا بدينا من لا سوبوزيسيون اون ا سوبوزي اي اون ا مونطري بلا يو ان بلس 1 كبر من 1. مورا هادي تنكتب دابخي le principe de récurrence داكشي اللي بغينا n appartient à n un supérieur strictement à 1. Sur la question numéro 2 قال لك étudier ولا démontrer que un plus 1 moins un تتسوى لنا شي حاجه. هيا la question 2 montrons que اجي هنايا montrons que pour tout n appartenant à n un plus 1 moins un شحال تتسوى قال لك هنا moins un plus 4 facteur un moins 1 le tout sur un plus 6. مزيان؟ لا انا خرجت لنا لا يو ان بلس 1 موان يو ان خصها تعطينا هادشي. ان شو لا كيسيون؟ يلا غادي خصني نحسب يو ان بلس 1 موان يو ان. اشنو يو ان بلس 1 قلنا في التمرين هي 3 يو ان بلس 4 سور يو ان بلس 6 موان يو ان. صافي بلا نديرو توحيد المقامات كيف كنا خدمناه بلي زيكس. شوف هنا هما هاني هنايا قلنا عندنا المقام واحد هو يو ان بلس 6 غتبقى هادي 3 يو ان بلس 4 موان لا موان يو ان فاكتور يو ان بلس 6. كلشي باين اش درت؟ كلشي باين اش درت؟ واضح؟ توحيد المقامات ردت البال. عندنا هنا كسر عندنا في هذا البسط 3 يو ان زائد 4 ياك فوالا. تندير مقام واحد هو يو ان بلس 6 تنخلي هذه كما هي وتنجي موان يو ان تنضربها في هذا المقام الجديد
لا ما عندناش الحق، هادو قواعد كاينه الفرق. قواعد صافي. ما تعطينا هي 3 un plus 4 moins un fois un هي moins un au carré moins 6 un على un plus 6 وتنجيب moins un au carré هي الاولى صافي Plus 3 plus 3 un moins 6 et moins 6 un plus 4 sur un plus 6 صافي مزيان حتى لهنا. ردوا البال تنسامبليفي دوك اللي فيهم ان اللي فيهم ان او كاري تبقى بحال عاديه، تبقى هي بحال قلنا اكس او كاري بلس اكس. واش نقدر نحسبهم؟ لا تبقى لنا موان ان او كاري بلس 3 3 ان موان 6 هي موان 3 ان. الا تلفت ندير هاد 3 موان 6 كالكولاتريس هي موان 3 فوا ان بلس 4 سور ان بلس 6. انا نصيحه نقولها لكم في الامتحان الوطني تروحوا في هاد لا سيتوياسيون وطلبوا منكم هادي حطوها لهم كما هي نتوما هي موان درت هذاك النهار وحق الله الا درت هذا تا تنفذ تحسب صح موان ان تحسب صحيح وما عرفتش بلس 4 sur un moins 1 le tout sur un plus 6. نعم واش هذا؟ هذه كاستيون ولا قالوا لنا حسبوا ان ملي سولونا على ان بلس 1 موان ان كيفاش نحسبوا ان بلس 1 موان ان الا بغينا ندرسوا لا مونوتوني. دونك راه اوتوماتيكمون راه عاونونا باش نهضروا على كرواسون ديكرواسون. قلنا الا بغينا نديروا هادشي خصنا ناثروا البسط والمقام عاوتاني. فهمت هذا بوزيتيف فهمت هذا نيجاتيف. فوالا قلنا ملي تنبغيو ندرسوا لا مونوتوني تنخدموا بلا كيسيون ديال لا ريكورونس. قالوا لنا مونطري كو ان كبر من واحد دونك تتولي هادي دوني اون ما تنقول لا اون سوبوزي لا والو اون ان سوبيريور ا 1 امبليك ردوا البال يو ان موان 1 كيبغى تكون كبر من زيرو صافي. ها هي هادي كبر من زيرو هذا اثرتو يو ان موان 1 صافي مزيان. عاوتاني حنا بغينا ناثروا ثلاثه عندنا يو ان بلس 4 supérieur à 1 implique UN plus 4 supérieur à 5 à 5 زدنا هنا 4 وزدنا هنا 4 بانت لك هادي هما دابا زدت هنا 4 زدت هنا 4 implique UN plus 4 supérieur strictement à 0 بغاو هما moins UN plus 4 moins UN plus 4 فوالا تنقلبوا الترتيب صغر من الزيرو مزيان. عاوتاني بنا UN plus 6 ها هما درنا UN moins 1 هذا ندير لكم بكولور اخر درنا اثرنا هذه هي الاولى ها هي شفتيها. عاوتاني اثرنا موان يو ان بلس 4 ها هي صافي. دابا بغينا ناثروا يو ان بلس 6 هي اللي بقات لنا صافي مزيان. فوالا يو ان عاوتاني سوبيريور ا 1 امبليك يو ان ديال لا مونوتوني ا 7 امبليك يو ان بلس 6 سوبيريور ستريكتومون ا 0 مزيان. دابا غادي نجيو نديرو ليتود دو سين ديال هذا كيفاش غتكون. قلنا هادي احنا نشوفوا الفوق بوزيتيف والتحت نيجاتيف لا بالعكس فوق نيجاتيف ردوا البال لقينا موان يو ان بلس 4 كي دايره صغر من الزيرو دونك نيجاتيف يو ان موان 1 بوزيتيف عندنا بلس هذا بلس هذا موان دونك بلس فوا موان هي موان وهذا قلنا بلس موان على بلس هي اش يا موان هي موان دونك هذا تمرينا فيه الخدمه. الوغ الوغ يو ان لا ما تكتبهاش خصك تكتب يو ان بلس 1 موان يو ان انفيريور ا 0 ضروري نكتب هادي راهي ما كتبتهاش ماشي نقول الحق نقول ديكرواسونت فهمنا. هاني درت ليتود دو سين ديال هذا كامل لقيتو نيجاتيف دونك يو ان بلس 1 موان يو ان دونك يو ان بلس 1 موان يو ان صغر من الزيرو دو يو ان اي ديكرواسونت dénominateur numérateur صافي. احنا بينا ان هذاك كرواسون قال لك مونطري كو لا سويت يو ان اي كونفيرجونت قال لك مونطري كو يو ان اي كونفيرجونت. قلنا باش تكون كونفيرجونت عندنا elle est décroissante voilà on a un مالها décroissante et minorée par 1 donc elle est convergente. donc elle est وحنا سالنا l'exercice numéro